ردا على تدليس الجماعة الزملكاوية على قصة حبس مرتضى منصور وعزله. مرتضى منصور من 2016 او 2015 لما مسك النادي، تمام، هاتلي شخص مرتضى منصور ما شتموش في مجال الرياضة ومجال السياسة، تمام، هاتلي شخص واحد ما شتموش، تمام. طيب تعالى بقى لفكرة مين اللي رفع قضايا على مرتضى منصور وحبسه. مفيش، لان في التوقيت ده كان معروف ان هو مسنود من الدولة وعنده حصانة وعنده وكانت الدنيا شكلها مش حلو يعني. ابتدى التحرك ضد مرتضى منصور امتى؟ في الدورة الأخيرة بتاعة مجلس الشعب، لما سقط في الانتخابات، لما أهالي بلده خرجوا وأعلنوا إن هم مش عايزينه والحمد لله ربنا خلصنا منه واتشالت الحصانة من عليه، وبقى في عضو مجلس شعب غيره هناك في المنطقة اللي هو كان مترشح. طيب حلو قوي. تعالى بقى انت كده ما فاضلوش الا رئاسة نادي الزمالك. طبعا رئيس نادي الزمالك مش محصن زي ما رئيس النادي الاهلي مش محصن. لو في حد عليه احكام ولا بتاع كده هتتنفذ، لانه راجل ما علوش حصانة ولا اي حاجة. محمود الخطيب رفع عليه قضية، تمام، سب وقذف وخطف اعراض، تمام. خد مرة حكم سنة وخفضوه خلوه له شهر، تمام. قعدنا يجي 3-4 شهور عبال ما تنفذ الحكم ده. هاتلي حد في مصر خد حكم على مرتضى منصور بحبس. محمود الخطيب. لكن الاخوه الزملكاويه، الاخوه في الوطن يعني، مش الاخوه في الكوره، عشان هم اصلا ما بيفهموش كوره، وعيب عليا ان يبقى انا اخويا ما بيفهمش كوره، فهم اخوه في الوطن. هم بيقولوا ان الدولة بتهد استقرار الزمالك. طب هو انت عايزني اسيبه في منصبه ويشتم الناس ويهين ده ويسب ده ويعمل اللي بيعمله ده وما يتحاسبش؟ هل انا يا ابني لو انا طلعت دلوقتي وقلت عليك انت ابن كذا وابن كذا وابن كذا وانت رفعت عليا قضية وحبستني، انت كده مش انتصرت لنفسك؟ لكن انتوا صراحة فوقتوا كل التوقعات وكل الحدود، فاهمين؟ فصونوا كرامتكم. الزمالك ما اتظلمش، اللي جه على الزمالك هو مرتضى منصور، هو السبب في اللي الزمالك وصل له. لكن هيشتم هيتحبس. بس هي سهله وواضحه. اخد حقي ازاي الا بالقانون؟ اخد حقي ازاي؟ حاجه غريبه قوي صحيح. ولا هدينا استقرار ولا حاجه، يجي حد غيره ويمسك. نفترض مرتضى منصور دلوقتي ربنا افتكر، ازاي الحال؟ ازاي الحال يعني؟ يبقى ربنا هدى استقرار الزمالك يعني؟ استغفر الله العظيم. مفيش كده، مفيش كده يعني.